Hi guys، معكم حصة من قناة حصة Games. طبعا اليوم راح العب مع متابعة ومع اختي حور. قولي hi. Hi. طبعا اليوم راح نلعب لعبة المدرسة الشريرة، فيلا قبل ما نبدا لا تنسوا like و share و subscribe، ويلا خلونا نبدا. اول شيء تعالوا نضغط هنا. Okay يلا خلينا المدرسة، يلا تعالوا. لا الحين بدأ الرعب. يلا يلا بسم الله. شوفها كيف بيكون شكلها. اتوقع قدامنا. بسم الله الرحمن الرحيم، تخوف. هنا حور. Oh my God، حور نقص الصوت عشان ازعاج. الله يرحمها، ماتت ماتت. Okay، لقيت المخرج، لقيت لقيته yes. Okay وين تستنوني؟ حرام عليكم. انتوا وين؟ هاي هاي اتوقع هاي. طيب يحتاج ما ساعدوني. شوف كل شوي تطلع لي بيقتلني، ما اعرف ليش. اعطيني ايبادك العب فيه، انا بفوزها. امسكي تلفوني. العب فيه. لا خليك بمكان. خلي حافظة طريق. Okay بعدين طلعتنا هذه الجنية. بعدين حور اعطيني ايبادك عشان العب فيه انا. انا بحاول افوزها. اول شي نمشي سودا، بعدين يمين، قصدي يسار. بعدين راح تطلع لنا هذه الجنية. شكلي بعرف. تاريها صح guys، تاريها ما خلص احكي عشان دقيقة بعدين وين نروح؟ دقيقة وين نروح؟ الحين أنا قاعدة ألعب بالأيباد. ما أريد أموت، حاولي تحركيني. الحمد لله سويناها. يلا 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 نروح. دقيقة guys، دقيقة. يلا دقيقة guys. حرام طاحت. لا أنا بعد طحت. أخيرا طحت. تقولي أخيرا؟ وأنا أقول حرام. أنت أنا ما سمعت. طحت. جابت آخر واحدة. وين؟ أنا صدمة أختي تسوي شيء صعب عليها. Okay هذا الليفرات مرة سهلة راح أعديها. وين رحت؟ Okay حور يلا. يلا لا هذا تعرفني. طبعا أول مرة أصور مع أختي. إيه مت. حور لا ما كيف أفهمها. لا تمين وايد بهذا لأنه راح يطيح، فهمتيني؟ يلا بشجعكم. طبعا شو اسمها هذه زينب؟ طفشوني. اوف اعطيني ايبادك. لا حور اريد اكون طاحنة، اريد اكون طاحنة، اريد اكون طاحنة. لو تكبرين. بعدين لما اكبر بابا بيجيب لي يمكن ايباد again. لا يبي تلفون لو كبرتي. يا رب ما اموت. Okay الحمد لله سويت لها. يلا عديناها. والحين هذه هاي صعبة صح؟ Okay الحمد لله. لا مو صعبة. واضح والله مو مركزة أنا. والله أنا سويتها الجولة مع okay سويتها. حورتي وين؟ يلا هاي صعبة الجولة. أوه صعبة لا تحاولي. لا سهلة حور شوفي. والله أنت بقى سويتها. يلا لا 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 لو سويتها أنبسطت. هات سوي لي هاي الجولة. يلا أيوه. لا زينب زينب زينب. Okay حور سويتها. سوي لي هاي الجولة ما أقدر لها. أعطيني. Okay يلا يلا كفو. Okay هاي كفو. أعرفها هذه الجولة. الحين راح تطلع. صعبة ما أريدها ما أريدها صعبة. لا بلعب بتبول. شو اسمها هذا؟ بتبول؟ ما أدري. هاي كورة تسأل. كورة تسأل. بتبول. شو طلعت؟ Oh my God. طلعت لي جنية. هذه جنية من كل ساعة تطلع لي. وين أروح؟ قتلتني. تركز. قتلها. طلعت لي. Okay أعرف. الحقيني حور. الحين الحمام. بعدين هذه الحفرة. وي وين رحت؟ تحت البلوعة. شو هذه؟ الله يقلبكم. يلا يلا سوي كبير. What؟ اسمها بنت عمتي دشت شيخة منورة. كيف أنا مت؟ Okay الحمد لله سويتها. يلا يلا زينب، يلا حور، يلا زينب. أعطيني أسوي أقول. مرة سهلة. كيف أنت تقدرين؟ هاي ال game سهلة، شوفي ال game سهلة. يلا تعالي سهلة، ال game سهلة. Okay الحمد لله. الحين طبعا احنا تحت البالوعة. إيه لا نزلة قصدي، نحن ما نقدر هاي. كأنه بطيح، لأن هذا ال game مرة صعب، هذا ال game ما أقدر أقول سهل. كيف هاي تقدر تمشي؟ Yes يلا وين حور؟ حور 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 حور، يلا حوري، يلا حور حور، يلا تقدرين تسوينها، يلا يلا حور، ها بساعدك. امشي شوي شوي هني كذا، جسري هني بعدين بطيء. يلا شاطرة، كفو، يلا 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 حور، يلا يلا كفو، يلا يلا الحين نروح فوق فوق الدرج. الحين البطة، البطة الشطة. الحين مرة صعب، ما راح تلقون المخرج إلا بمكان مرة صعب. وين البطة الحين راح تلحقنا صح؟ تلحقنا صح، بنورك. يا ماما البطة كيف كبيرة، كيف كبيرة ما أعرف. أنا ماما لقيت المخرج، لقيت المخرج، yes كيف لقيتيه؟ Yes أنا بدور المخرج على طول. لا أخيرا مات كيف بدي يختش بلحقها وين تروح. أعطيني أسوي لك؟ بلحقها وين تروح. Okay شكورة. إيه انتبهي لبالك فجأة. أيوة الحقيها، إنه مكان صح بدي تروحه. أيوة امشي سيدة بسرعة، اقفزي فوق، يا ويلك تنسي. يا الله أعطيني أنا أسوي لك. هذه بالوعة البطة، البطة بالوعة الشطة عاملة حكاية في البطة. إيه البطة كيف كبيرة، أكبر مني، أكبر مني الناس. يلا يلا حور حور حور، يمديك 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 يمديك. Okay الحمد لله. يلا نروح الدور اللي بعدها. Okay هاي ممكن نسوي. ترى على فكرة فيني مكان، تعالوا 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 بوريكم مكان. لا كسرت الجوزة عادي، مش نفس في مكان هنا سري. لا دخلت game كذا، شفتي قلت لكم تعالوا. يا ليل دخلت game ثاني. الحين لو دخلت ال game اللي احنا فيه راح يجيب لنا من اول جديد. ما اعرف كيف تسوي لي ال game. اسفة راح تعيدي من اول جديد. Okay عادي. Okay استنيني، تعالوا هني في مكان سري. استنيني. كيف المكان هذا وايد سري. طبعا guys اختي طلعها برا وكذي، والمتابعة النت راح ينقطع عليهم، فما راح اكمل الفيديو وبس. Bye guys.